حالي. اخ يا رب يا رب ترزقني يا رب يا رب. والله حلمي بسيط والله العظيم، والله وحياتك يا رب، بيت وسيارة وصالون حلاقة بس بس. يا رب اكون مثل اولاد هدول الكبار، ما بدي اكون مثلهم خيو، بدي بس سيارة مرسيدس وبيت وصالون يا رب. والله حلمي بسيط. لك الواحد ما بعرف ايش هاد العمل. لك هذا بيشبه بري، هذا مارد سحري. ايوه والله بيشبهه، هذا بيشبهه كثير. طب خيو شلون كان هذا؟ حط طبه كان، ها؟ لا خيو لا. ايه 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 فرق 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 فرق. ايه مين انت؟ مارد. انا مارد؟ مارد لك صار لك ساعة نازل فرق بالمصباح. يا رب العالمين استجاب لي؟ استجاب الله في الله تطلب. بس معلش سؤال، اسمع لي سؤال صغير. تفضل تفضل. تخيل مارد يعني هيك بكون لابس هيك لبسه، انا بعرف يا بكون شيء على خير يا بكون لابس. انت من عصر الحجر يعني بتحكي هالكلام. ايه والله نحن بالقرن 21، يعني بيكون المارد لابس ومهندس حاله، ان شاء الله حسب مثل اولي. ايوه يعني هلا خيو ما لنا بكل هالكلام، نحن في ثلاث طلبات الحمد لله رب العالمين. طبعا في ثلاث طلبات، ايه اكيد اكيد اكيد. خيو شوف اسمعني، انا في ثلاث طلبات. لحظة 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 لحظة، لا تتهور، خلي اعصابك. انت بدك تنفذ لي ثلاث طلبات. شلون انا بركتك؟ انا بدي انا ايه لاني طلعتي بدك تنفذ لي ثلاث طلبات، كنت انا مرتاح منكم من اشكالكم. لك ايه بس هلا المرض لما ينفرك. إيه لا ابوي لا لا، هاد كلام قلت لك قديم، انت تفكيرك قديم كثير ابوي، ايش بك؟ هلا نحن بقرن 21، هلا انت بدك تنفذ لي ثلاث طلبات. لا خيي ما وقفتوا خيي. ما هو على كيفك، ابوي ما هو على كيفك. ما هو على كيفك، كيف هي؟ تاخذ طلب ماشي الفاكيني. بس انا طلبات بدك تنفذهم. ما بدي ما هو على كيفك. بدي اروح على البيت. اسكت اسكت، ما هو على كيفك. اول طلب، اسكت، اول طلب بتروح هلا بيتي، هلا انا بساويك هني، بدي تعمل له حوسه، قشه، لفه، بدي اشوفه عم يضوي. ما بعرف يا اخوي. اذا بدك تعرف، اذا شفت غبراي غبراي لا ندفك. لك انا بيتي ما ولا كلمة. يلا واحد اثنين. على كيفه ما يروح. نعمه. يا ربي ايش هاد؟ ايش هالدنيا؟ ايش هاد؟ يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك. يلا من الله. عمري ما بدي هيك دعوة، عمري. بسم الله. كرمال الله انا هلكت. لا اجى البيت، اجى البيت، كم نفر انتو؟ كم نفر؟ لا تصلوا البيت ما هلا ما هي شغلتك، اسكت، انت شغلتك تنفذ اوامر وبس. بس شغلتك تفرق كرمال الله. يلا يلا. الطلب الثاني بدي خلص بدي اروح على البيت، ما بد يلعن ابوه ثاني مرة واحد بدي هيك دعاء. الطلب الثاني، الطلب الثاني ايه؟ انا مفلس. شو؟ ولا ليرة. على العيد اشتريت اغراض العيد وما بقي معي. ايه؟ 200 ليرة. ليش ما معي، ما معي غير 200 ليرة. 200 ليرة. ما معي غير 200 منك هدول. لا بعرف ايش معك، مشان هيك بقول لك هات ال 200 ليرة. طب طب ال 200 ليرة. يلا يلا يلا. يلا مشان تعرف تدعي مارد، بدك مارد. يلا. طب طب ولك هات ال 200 بخبطك صوابها. يلا هات. بدك تدعي، بدك مارد، طلبات. اخوي مارد ببلاش. خلصني، بدك طلب ثاني بدي هروبها، خلصني. الطلب الثالث. خلصنا انا هيك قديش. الطلب الثالث، الطلب الثالث. ايه انا لساتني عزابي، ماني متجوز. شو؟ ماني متجوز.